السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم في قناتكم. نعطيكم أفضل التوقعات وأفضل المراهنات بالنسبة لمباريات يوم الثلاثاء دوري أبطال أوروبا. وهذه القناة نخصص لكم بمجموعة الأهداف بالنسبة لهذه القناة هذه اللي بغى يلعب على توقعات ديال الأهداف فمرحبا بالجميع. ونعطيكم أفضل التوقعات بالنسبة لهذه المباريات. قبل ما نعطيكم هذه التوقعات نخلي لكم code promo ديال 888 ستارت اللي بغى يتسجل فيها فمرحبا بالجميع. ونعطيكم افضل التوقعات وافضل المراهنات بالنسبة لهذه المباريات. نبداو في الهلال والريان السعودي، الريان القطري والهلال السعودي. ونعطيكم ابرز احصائيات والاداء خاص بالفريقان كما تلاحظون. ونعطيكم مجموع الاهداف بالنسبة لهذه المباراة هذه، ان المباراة بعدا ديال الهلال وان مجموع الاهداف اكثر من 3، يعني plus 2.5 بالنسبة لهذا الماتش هذا اللي بغا رانا عليه. اما بالنسبة لجوفنتوس و PSV ايندهوفن نعطيكم ابرز احصائيات والاداء خاص بالفريقان كما تلاحظون. ونعطيكم افضل المراهنات بالنسبة لهذه المباراة، ان المباراة فيها plus 1.5، يعني اكثر من هدف بالنسبة لهذا الماتش هذا اللي بغا يراهن عليه فمرحبا بالجميع. اما بالنسبة ل يونغ بيس واستون فيلا نعطيكم ابرز احصائيات والاداء خاص بالفريقان كما تلاحظون. ونعطيكم افضل التوقعات وافضل المراهنات بالنسبة لهذه المباراة، ان مجموع الاهداف اكثر من هدف، يعني plus 1.5 بالنسبة لهذا الماتش هذا اللي بغا يراهن عليه فمرحبا بالجميع. اما بالنسبة لماتش ديال مايوركا وريال سوسيداد نعطيكم ابرز الاحصائيات والاداء خاص بالفريقان كما تلاحظون. ونعطيكم افضل التوقعات وافضل المراهنات بالنسبة لهذه المباراة، ان المباراة ديال ريال سوسيداد بالنسبة لهذا الماتش هذا اللي بغا يراهن عليه فمرحبا بالجميع. اما بالنسبة لاس ميلان وليفربول نعطيكم ابرز احصائيات والاداء خاص بالفريقان. ونعطيكم افضل توقعات بالنسبة لهذه المباراة، ان المجموع الاهداف اكثر من 2 اللي بغا عليها فمرحبا بالجميع، اكثر من هدفين في المباراة. اما بالنسبة لبايرن ميونخ ودينا زغرب نعطيكم ابرز احصائيات والاداء خاص بالفريقان. ونعطيكم افضل توقعات وافضل المراهنات بالنسبة لهذه المباراة، ان المباراة اكثر من 3 اهداف، يعني plus 2.5 بالنسبة لهذا الماتش هذا اللي بغا يراهن عليه فمرحبا بالجميع، وان المباراة ديال بايرن. اما بالنسبة لريال مدريد وشتوتغارت نعطيكم ابرز احصائيات والاداء خاص بالفريقين. ونعطيكم افضل توقعات وافضل المراهنات بالنسبة لهذه المباراة، ان المباراة ديال ريال مدريد وان مجموع الاهداف اكثر من هدفين بالنسبة لهذا الماتش هذا، اكثر من هدفين في المباراة. اما بالنسبة لسبورتينغ وليل نعطيكم ابرز احصائيات والاداء خاص بالفريقين كما تلاحظون. ونعطيكم افضل توقعات وافضل المراهنات بالنسبة لهذه المباراة، ان المباراة plus اكثر من هدف بالنسبة لهذا الماتش هذا اللي غيرانا عليه فمرحبا بالجميع. وما تنساوش تفاعلوا معنا وال partage الاخوان بالنسبة للماتش مخصصة للبيوتا. ما تنساوش تسجلوا في 888 ستارز وتفاعلوا معنا الخوت.